لما نيجي نتكلم عن مسلسل سكويد جيم نعرف ان كان مليان شخصيات كتير جدا. ففي الشخصيات المكروهة اللي اتكلمت عنها وعملت عنها فيديو، وفي الشخصيات المحبوبة اللي الناس اتعلقت بيهم وحبتهم جدا لأقصى درجة، لدرجة ان لما عملت فيديو عن ايه رأيكم في الشخصيات المحبوبة في سكويد جيم لقيت تعليقات كتير جدا، وده على عكس الطبيعي يعني، وتفاعل عالي جدا. ففي الفيديو ده انا هاخده طبعا الشخصيات المحبوبة من آرائكم انتوا الشخصية وشوية لمسات من الرأي الشخصي يعني. المهم ندخل في الشخصية رقم 5، وهي العجوزة وابنها. أيوة أنا هحط 2 في مركز واحد لأن عجوزة وابنها فنحطهم في المركز الخامس. طبعا العجوزة شخصية يعني أنا مش عارف تتعاطف معاها لدرجة إيه، حرفيا من كتر ما هي طيبة يعني. هي حرفيا ضحت بابنها عشان اللاعبة رقم 222 اللي لها دور مهم جدا في الفيديو، في مركز هسيبكم انتوا اللي تتوقعوه يعني. المهم العجوزة حرفيا شخصية مؤثرة جدا، حاولت تساعد بكل الطرق الممكنة الشخصية الحامل اللي هي اللاعبة رقم 222، وضحت بابنها عشان حرفيا الطفل يتولد ويعيش بسلام. وابنها برضو شخصية لطيفة جدا لدرجة ان في ألعاب القتل معرفش ان هو يقتل ولا واحد وخلاص يعني راضي بمصيره. فبصراحة الاتنين شخصيات حلوة جدا ونقدر نتعاطف معاهم، بس أنا شايف إن مفيش كلام كتير ينفع يتقال عنهم يعني، بس هما فعلا شخصيات غصب عنك هتتعلق بيهم. ده غير كمان إن العجوزة كانت سبب غير مباشر في إن هي تغير سيونج للواقع، لأن سيونج كان خلاص متدمر ومتحطم، وأصلا النهاية اللي وصلت لها سكويد جيم هي كان ليها جزء غير مباشر، لأن هي اللي نصحت سيونج. فمن غير أي مبالغة فعلا العجوزة كان دور مهم جدا في القصة دي. المركز الرابع معانا وهو اللاعب علي، اللاعب رقم 199. من غير مبالغة مفيش حد يقدر يكره اللاعب ده حرفيا، لأنه كان واحدة من أطيب وألطف الألوف في شخصية سكويد جيم You cried and said, but that's the edge. There's no way I'll go. ليه شخصية انت من غير مبالغة صعب جدا ان انت تكرهه. ولو في ناس بتكره علي فالموضوع مش منطقي، اللي هو ما عملش اي حاجة حرفيا وحشة الا انه كان سبب غير مباشر في ان مديره في الشغل ايده تتقطع يعني. دي الحاجة الوحشة الوحيدة اللي هو عملها، وما كانش قصده يعني، فاهمني؟ هو في الاول وفي الاخر واحد غلبان محتاج فلوس، وما كانش قصده طبعا ان هو يأذي مديره. ده غير طبعا نهايته انه بشكل غير مباشر اتأثر بكلام اللاعب الشخصية المكروهة اللي اتكلمت عنها في فيديو الشخصيات المكروهة. اللاعب الذكي هسيبكم انتوا تخمنوا هو مين يعني، او انت لو رحت شفت فيديو الشخصيات المكروهة هتعرفه يعني. كلام كتير يتقال عن علي، بس هو فعلا شخصية من اكتر الشخصيات المحبوبة، وسواء انت حاولت تكرهه مش هتلاقي مبرر عشان تكرهه حرفيا. التالت معانا وهي اللاعبة رقم 222، الست الحامل او البنت الحامل من اللاعب المكروه، اللاعب رقم 333. انا بحس ان كل حاجه بتودي للشخصيات المكروهه والمحبوبه في نفس الوقت يعني. الشخصيات المحبوبه هي محبوبه عشان ماتوا على ايد شخصيات مكروهه، انتوا فاهمين قصدي يعني صح؟ ان هي لفتت نظر الناس بشكل غريب جدا، يمكن عشان فكره في اللعبه او موت واحده حامل كانت صدمه مؤثره جدا فعليا. فكره ان هي تضحي بنفسها عشان هي خلاص لقيت ان الدنيا كلها يأسة، خلاص كل حاجة قفلت في وشها، فخلاص ضحت بنفسها، مفيش امل ان هي تعيش، على امل ان الطفل هو اللي ينجو بقى وكده، انتوا فاهمين قصدي؟ وهي طبعا سبب غير مباشر للمرة المليون في ان سيونج يوصل للنهاية اللي احنا عارفينها. المركز التاني وده 100% الناس كلها هي اللي طلبته مني يعني. انا حرفيا في الفيديوهين اللي انا عملتهم اللي اشوف فيهم رأيكم عن الشخصيات المحبوبة، كل الناس حطت الشخصية دي، ونص الناس بتكتب لي الشخصية دي يعني. في ناس ممكن تكون فضلته عن الشخصية الرئيسية أصلا، وهو سانوس اللاعب رقم 230. حرفيا سانوس ومن غير أي ذرة مبالغة هو التعريف الحرفي للشرير اللي المفروض الناس بتحبه. مثال أنا شخصيا يعني بعشق براين موسر وعامل عنه فيديوهين على قناتي على اليوتيوب، رغم إن هو حرفيا شرير وبيقتل سانوس يعتبر نص شرير ونص طيب، يعتبر حرفيا المحور الكوميدي في القصة كلها. هو خلى الجمهور يتنفس وسط الضغط ده كله، لأنه شخصية غريبة كده انتش عارف ان انت تحبه او تكرهه او تفهمه او ما تفهموش. وغير كده كمان ان هو ممكن يكون عانى مع مشاكل من الادمان، يمكن عشان كده هو شخصيته غريبة شويتين، بس شخصية محبوبة وبتضحك وبيضيف حس كوميدي للمسلسل السوداوي ده كله اصلا يعني، فاهمني؟ اقدر اقول عن سانوس كلام كتير، بس انا هسيبكم انتوا اللي تتكلموا اكتر عن سانوس يعني، هحب اسمع ارائكم يعني. واللاعب رقم 1 وده 100% كله طلبوا مني يعني،
وحرفيًا أنتم أصلًا من أول الفيديو كنتم متوقعينه، ومش محتاج أصلًا إن أنا أمهِّد له أو أتكلم عنه، هو كده كله عارفه يعني، وهو اللاعب رقم 4، 5، 6. ليه باقول 4، 5، 6؟ ما إحنا كلنا عارفين سيونج يعني، حتى اتكلمت عنه كتير في الshorts، اتكلمت عنه ياما يعني، وكل الناس عارفاه، وهو أهم شخصية في المسلسل كله، وتضحيته تجبرك إنك تحبه بالغصب يعني، لإنه أهم شخصية في المسلسل. هو كان مجرد راجل عادي بيعاني من مشاكل وحرفيًا ديون، ولمّا كسب في اللعبة في الآخر لقى أمه ماتت، إن هو أصلًا حاول يبقى معاه فلوس عشان ياخد حضانة بنته ويساعد أمه، بس لمّا طلع خلاص بنته راحت عاشت في لوس أنجلوس، وشفناه في نهاية الجزء التالت لمّا الfront man راح لها، وأمه خلاص كانت ماتت، ولمّا خلاص يئس حاول إنه يدمر اللعبة بكل الطرق، لقى نفسه اتدبس بقى في اللعبة، عمل تمرد والتمرد فشل، عانى في المسلسل ده طوله من أوله لآخره، كل الشخصيات اللي حبها لو خدتوا بالكم تقريبًا ماتت في المسلسل، روحه كلها اختفت. عشان كده لمّا جات الفرصة اللي هو يعيش أو الطفلة هي اللي تعيش، ضحّى بنفسه عشان الطفل، لإنه ببساطة تخيل معايا لو كان هو رمى الطفلة وهو اللي اختار إنه يفضل يعيش، هل هيعيش حياة حلوة من بعد كده؟ أصلًا خلاص الحياة سوداوية، وأصلًا فلوس Squid Game لمّا خدها حاول يدفعها نُصّها إن ما كانش كلها عشان يدمّر اللعبة، اللي هو ده كان هدفه الأسمى. هو حرفيًا ومن غير مبالغة عاش عمره بعد ما حياته كلها اتدمرت بسبب اللعبة دي، على أمل إن هي اللي كانت هتطلّعه وتنجّيه، بس دمّرته، والفلوس في الآخر ما نفعتوش في أي حاجة. حرفيًا سيونج ممكن يدّينا درس غير مباشر، وهو إن الفلوس مش هي اللي هتنقذك في الآخر، يعني أنت مهمًا كنت غني برضه، فلو معاك فلوس يعني لو أنت فقير وحياتك متدمرة، لو بقى معاك فلوس فأنت برضه حياتك هتتدمر، أنتم فاهمين قصدي يعني، صح؟ بس أنا مش مؤمن بالدرس ده أوي في القصة. سيونج شخصية قمة التعقيد وقمة الإبداع، والممثل أنت هتتعلق بيه يعني هتتعلق بيه. أنا حرفيًا باعشق الممثل ده، وتمثيله في المسلسل كان أسطوري من غير مبالغة، وهو واحد من أحسن الأداءات اللي في التاريخ المسلسلات في رأيي الشخصي، وأكيد هو اللي في المركز الأول في الفيديو. في تفاصيل كتير جدًا عنه، هاسيبكم برضه أنتم اللي تكتبوا التفاصيل دي في التعليقات. وبس طبعًا للأسف ده احتمال يكون آخر فيديو أعمله عن Squid Game، لأن الفترة اللي جاية هانوّع بشكل كبير جدًا في المحتوى، بس برضه ده ما يمنعش إن تكتبوا رأيكم عن ثانوس وتكتبوا رأيكم عادي عن سيونج. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة، وشوف الفيديو بتاع الشخصيات المكروهة. السلام عليكم ورحمة الله.